موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود خصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League جديد. قبل ما ابدا المقطع، شكرا لكم على الدعم في الحلقات اللي راحت، الله يسعدكم جميعا، وشكرا لكل واحد استخدم كود ال item shop VSL، وشكرا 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 لكل واحد شرى من الموقع اللي في بداية المقطع وحط كود ال item shop VSL. الله يسعدك زي ما سعدتني، ان هذا الشيء يفيدني بشكل ما تصوره. اليوم راح نلعب هذه السيارة، السيارة هذه سيارة لعبة، هي داخل لعبة الحين Rocket League، لكن هي سيارة Hot Wheels، اتوقع لها لعبة على ال PlayStation 2 واحتمال على 4، ما ادري، ماني متأكد. اتوقع ان لها فيلم كرتون، لكن لقيت عندي هالسيارة وفي سيارة ثانية، فإذا متحمسين اضغطوا زر ال like، وصلونا 16000 like اقل من يوم، يعني اتوقع 12 ساعة تقدرون توصلوا 15000 like لو كل واحد يضغط like easy. السيارة تعتبر كأنها سيارة باتمان شكلا. راح نلعب الحين comp 2 v 2. بسم الله، let's go. اسمع صوت سيارة. تكفى عمري خوي، سيارة هدت. لا okay، انا بسكت لان في ناس قالوا انت عصب على اي شيء ما ادري، بسكت okay كل ما شافني يمكن. اليوم انا يسموني سلوم تعزيز، حاول اسلم. okay النكب يا عمري، روح. حلوة والله، great pass، والله great pass. كيف الخموم على اخر لحظة طقها وجت ارضية جامدة. الله شكرا يا اخوي، يا رب انك تستمر على كذا يا رب. Okay ال goal يا okay يا اخوي، over ثانية. يا خوي وسوى assist. يا اشفى ما يباد يقول. يقول I hit my controller. Okay طفت عليه اليد. يا ال assist، لا لا تكفى الا ذا ال assist. يو يا ساتر، انقلع. ايه تصدم تو، قدم خلق الله وانت بعد. Okay يا عمري تكفى قولك. ايه اي يا شيخ يا عمري، يسار تكفى. والله great pass، اقسم بالله بدا يعرف يلعب. قبل شوي ما ادري كنت لا لا controller حقه ما ادري ايش وضعه، لكن يعني والله nice، والله nice. مع اني طرت طيران ما ادري ايش يبي، لكن توقعت انه يطقها بس ما طقها. لا ما طاحت، ما طاحت. يا game جميل للامانة، game جميل للامانة. ما ادري شلون اللعبة، شوف شوف ما افك. يا رب صبرك يا رب. شوف والله وسخ قاعد يدافع معهم. الله لا يعطيه مجال، تقول خلينا نجرب يمكن خوينا كويس. افك طفت اليد، جيت تصدمني وتدافع، يعني وين تبغى توصل؟ ابغى يعني اقول له يعني ترى 4 دقائق باقي كذا مخه. استغفر الله بس. يو والله كادت. القو هدف جميل متكتك. شوف كيف، شوف كيف ورجع له ونقش من فوقه بعد. الله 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 الله. فجروا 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 اكثر. ويو ان شاء الله نعوض ال game اللي راح اللي كان. بس يوه والله قاعد يا عيال يا ساتر. نقش. لك يا خوي. يا ساتر ويا ساتر الهدف. ايش طقه؟ اوب. الله game جميل تك كل شيء صح. اللي ضدنا يصدبون. لك يا خوي. حلوة ثانية. والله العظيم اخويا فاهمين، اقسم بالله اليوم سبحان الله يعني. okay ثاني game كثرة، الباقيين يا اخي فاهمين، اسيستات حركات. وينكم يا اخي؟ اخذت ال boost. shoot قوي تكفى، shoot ياو يمين. قوي بدا يفيك بس okay. ليك يا خوي. يوه. حتى هو قال okay وش صاير؟ طبعا السيارة ما عجبتني ابدا، لكن ما ادري فيها صراحة. اديك نص يا خوي. لا جاني lag، جاني lag، ما ابغى اروح. عصب الخوي. يلا great pass. الحمد لله اني ما نطيت، بغيت انط معه. يوه يا اخي بعيد عني يا اخي. شلون؟ طالق الله عليه. ايه يا شيخ والله اني فقدت الامل قسم بالله. شوفوا هنا ما ادري شلون شطفها، هنا ما ادري شلون جابها. لا النكبة. هو اللي طيب. الله الحمد لله انه ما صدها. وش ذي؟ شلون ما صدها؟ اوه كان عكس السيارة كذا، ما ادري ايش مسوي. يا رب يا كريم. راني صار لو ما تدري يعني. Great pass والله great pass. سوى اللي عليه، طقهم، انا سجلت بس. What car using. حتى هو مستغرب من السيارة وش كذي. نكتب له Hot Wheels. نرد نسجل هدف easy. حلو يا خوي. يوه حظه مخيس والله، ضعيف، يشوت يشوت يشوت. يا ايش كيف، شوف كيف نزل من هنا وامش من هنا والخم الشعب. هدف جميل صراحة، مع انه يعني مو بذاك اللي wow بس. يو يا الشوته. يو forfeit بسرعة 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 بسرعة، forfeit بسرعة تكفى. تكفى يا خوي. لا بعيدة بعيدة بعيدة، وين رايح؟ لا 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 لا. والله حاولت اسوي له assist، جريت بهم كم جره. Easy. تكفى طق هاي شيء. يوه والله كانت قريبة. Nice shot يا شيخ، والله nice shot اقسم بالله. خوي فاهم، ما يخش عليك، يصد الكور، يسوي كل شيء. GG. عموما ان شاء الله استمتعتوا بالمقطع، لا تنسون like، اشتراك، زي ما قلت لكم نبغى نوصل 15,000 like في اقل من يوم. الله يسعدكم جميعا على كل شيء تسوونه. صراحة وانا اسجل هذا المقطع ما كنت ناوي اسجله بسبه ان السيارة ما تعتبر نادرة، لكن ماني بكاتب نادرة okay، عشان ما حد يجون الناس يقولون اوه سيارة نادرة موجودة في كل مكان. لا، سيارة لعبه وفيلم وافلام كرتون، ما كل شيء كل شيء كل شيء. وانا اراكم على خير في امان الله، السلام.